صباح الخير، صباح الهنا، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. اليوم واش حابة ندير معاكم؟ بديت وليت قلت والله العظيم غير نوري لهم شوية. تكون خياتي، كيفاش صبحتوا؟ كيفاش نوضتوا؟ انا اليوم نخرج خياتي، اليوم نخرج. انا قلت مالا احبس نوض ندير شوية فطور، عندي 3 ايام، يومين ما درت والو معاكم. انا غدوه تاني الصباح نكون على 10 l'assistante. d'accord حبوباتي، انا اليوم عندي كيفاش تقولوا نحن هدايا، نسيت كيفاش نقول، القرنون ياك؟ قولينا راكي بصح غسلتو كاع خياتي، نحيت له كاع الاخرين وغسلتو وقسمتو هكايا. انا قلت نولي ندير شوية هكا جواز ولا وليت ندمت، فهمتوني؟ parce que على بالي ما كانش بزاف. انا اليوم قلت نغليه في الماء ونديروه comme une salade. d'accord خياتي، انا راني غسلتو سقمتو كاع، وانا شحال ندير له شوية برك هكا ونخليه شوية قارص برك، هذا مكان، ونعقب الحاجة اخرى وحاجه اخرى معاكم خياتي، فهمتوني؟ عندي شوية قارص هكا. على بالي درك راني درت الماء يسخن خياتي، درت الماء يسخن، voilà نخليه هكا شوية. voilà حبوباتي، نخليه مع القارص هدايا نحلو شوية هذا. شوفي déjà كيفاش ولا لي خياتي، شوفوا، فهمتوني؟ ومن بعد انا واش عندي تاني ندير معاكم خياتي؟ عندي bon نح هدايا ونجيب لكم هدايا. عندي كروفيت خياتي، راكم تشوفوا فيها وين حليتها، وين درت لها الماء شوية بارد باش تدير خياتي. voilà انا ندير شوية كروفيت معكم اليوم، فهمتوني؟ مش عارفه علاه جا هكا، جا صفر، لا تريسي الضو خياتي. وانا نحلو كاع هادوما خياتي، فهمتوني؟ وتعرفوني كيفاش وحندير طبسي. صح نوري لكم برك شوية، على بالكم la vidéo تكبر، نولي كيما عشيت كيما البارح، ما عقبوليش البارح حتى 8 تاع الليل باش عقبو خياتي. الاخر انا عندي الاخر la connexion ما كانش بزاف، d'accord حبوباتي، انا عندي la connexion déjà ما كانش، ومن بعد نتوخت والله ما عقبولي حتى 8 تاع الليل. انا ضربت روحي هكا لقيتها وصلت 37 27، مانيش نعس في روحي خياتي. نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام خياتي. راه مازال حالي 7:30 خياتي، على بالي مازال ما نوضتوش، ان شاء الله تنوضوا bien وديروا فطوركم. انا نخرج شوية بكري اليوم ندير كواغطي، d'accord خياتي. حنوري لكم شوية parce que مش نقعد هنايا، فهمتوني؟ انا حابة برك نوري لكم شوية كل لقطات لقطات. حبوباتي حنكمل، غسلت يديا راني نقشر فيهم هاومك باش هاو المغلى خياتي، d'accord. وانا غسلتهم مليح خياتي، voilà راهم مغسولين. وانا درت الماء يغلى وندير الملح، يطيبوا بالملح. حنا بكري نديروا لهم القارص لداخل يجيو حامضين، يجيو ما شاء الله. بصح انا كي يطيبوا ندير لهم، انا نحب ناكلهم هكاك غير القارص. كاين يديروا la vinaigrette مع الزيت ومع فلفل الكحل ومع كل واحد كيفاش يطيب خياتي، فهمتوني؟ انا دوك نطيبهم غير هكايا parce que راهم بزاف لا يبارك، بزاف لا يبارك. انا غسلتهم bien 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 اللي غسلتهم، parce que يقدروا يمشيو لداخل هادوك البعوشات كيفاش يقولوا له، والله تمنيش. لازم يتغسلوا بزاف مليح، يتحلوا كاع، تحليهم كاع وتشوفيهم. ها القدرة صغيرة، ها جبت ثلاثة لا يبارك. voilà انا قلت والله قلت نديرهم زعما بالاخر يسمو، ما كتبش ربي العالمين. واحد ما يقعدش في الدار والله العظيم تكرهي. voilà انا نطيبهم غير هكا خياتي، حنديرهم une salade برك وهذا مكان، ونرفقهم بالحاجة هكايا، هما في ساعة يطيبوا. d'accord خياتي، ونرجع لكم. نرجع عندكم خياتي، نرجع عندكم. واش ندير؟ voilà هنا عندي الزبدة d'accord خياتي، وهنا ندير هكا مقلة تاعي، حنوري لكم كاع واش حندير d'accord حبوباتي. voilà راكم تشوفوا نقولوا ان شاء الله. Voilà نحل الاخرى هذه، نديرهم لهم بالزبده. حنا انا نديرهم الاخر خياتي، bon ندير غير في الزبدة هايك، غير في الزبدة. وانا حنقليهم. عندي توم، صوص توم اهم. voilà وعندي فلفل كحل، عندي فلفل كحل هذا ما نديرلو ال poisson تاعي. وهنا عندي الاخر، وانا عندي الكمون خياتي. voilà انا parce que شريتو في ال sachet برك، درتو هنايا خياتي. وانا واش حندير معاكم خياتي؟ دوك حندير يدوب هدايا d'accord باش ندير les crevettes تاعي، فهمتوني؟ باش ندير les crevettes تاعي. دوك نشعل هكا وندير الملح. Bien sûr هادو نحهم هنا باش ما نطولش برك. انا واش ندير معاكم خياتي؟ دوك نوريكم باش ما نطولش la vidéo. انا ندير معاكم اليوم هادوما، راكم شفتوهم، هادو هما اللي ندير ثلاثة برك c'est bon خياتي، parce que راني درت هذاك الاخر اسمو في الماء. C'est bon ندير ثلاثة ونعمرهم كريفات ونعمرهم. بصح انا واش ندير لهم؟ ومن بعد كي يطيبوا ندير لهم كاس حليب وجوج مغارف فرينه، ونزيد لهم sachet هكذايا تاع الاخر اسمو تاع كيفاش يقولوا له fromage. D'accord خياتي حنديرهم درك يتقلاو. D'accord خياتي وهادو نديرهم في ال four يتحمروا، نديرهم في ال four يتحمروا. وانا راني درت الزبدة ندور هكايا درك. اليوم حابة ندير حاجة خفيفة برك معاكم خياتي، parce que قلت لكم نخرج لازم اليوم نكمل شغالاتي. Normalement راهم تحمروا، بصح نزيد لهم شوية يتحمروا، نديرهم غير هنايا. انا قلت ندير جلبانه وندير باللحم اللحم المرحي، ندير خلاص والله ما عندي وقت خياتي. Même les crevettes راهم ملاح، شريتهم قعدوا هكاك في congélateur دوك يا ربي برك ما يتكسروش. هذا ما كانوا مغلوقين. دوك نشوف ندير ثلاثة ولا ندير ربعة، ولا على بالي غدوه خياتي نخرج على 10 نكون تما، ما عنديش الوقت ثاني نطيب، ما عندناش الوقت نطيبو. هذه هي ندير ثلاثة أربعة ونحمرهم، وندير les crevettes هادو معاهم نزينهم، وهذا ما كان. انا راني نشوف هكا ولا غير تحمروا خياتي، بصح حبيت نزيد لهم شوية، surtout هنا في الطرفه تكسروا كاع والله لا تشريهم تندمي. وزاد هادو ما دروك قريب دوغو خياتي، والله تمنوا بالله غير قريب دوغو. ها نديرهم هكا يتحمروا شوية برك، وهذا ما كان. D'accord خياتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. دوك نشوف قبل ما يتحمروا انا نديرهم هكايا غير. نخرجهم لداخل، نديرهم لداخل برك ولا كيفاش، parce que ما تقدريش تنحيهم صغار هكايا، ونعمرهم برك وهذا ما كان. Voilà voilà. انا نديرهم هكا ونعمرهم هكا la sauce هذيك تاع كروفات، وهذا ما كان يجيو خفاف، وهذا ما كان نديرهم ني مرقاني والو خياتي، ندخلو غير هكا ونشمخهم هكا قلت لكم غير ب la sauce هذيك. Voilà حبوباتي كيفاش درتهم انايا، c'est bon pour moi. ومع الاخر هدايا درك نشعل نديرهم يتحمروا شوية، برك ننساهم، ومن بعد نديرهم فرماج من فوق نزينهم شوية. Voilà لازم ندير شوية الزيت، نزيد شوية الزيت، زيت البلدية، زيت تمرث، زيت تمرث. هاكم تشوفوا قريب يوصلوني 5 لترات الزيت تمرث، هذه درك نافوغو. والله يا خوتي خليو برك، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه نافوغو قريب 200,000 بلاد، هذه برك ما ننسى والو خياتي. Voilà وانا الاخر غادي يطيب، نديرهم يتحمروا هكايا، نديرهم 2 مغرفات فرينه. هذا ما كان حبوباتي، فهمتوني؟ ربي يقدرنا بركو. هذا ما كان، انا حبيت تشوفوا كيفاش ندير لهم. هنا راكم تشوفوا، بصح هذيك الاخرى ما راكمش تشوفوا. Bon معليش نمشيكم هكايا. Voilà حبوباتي كيفاش نطيبهم، لازم نرفد شوية هكايا، نطيبهم هكا مع الزبدة ومع من بعد نقليهم مع الثوم، فلفل الكحل، الكمون. هذا ما كان. وانا الملح نخمم ما نديرش parce que ندير الفرماج، ندير شوية برك هكايا. والله غير نخاف الملح خياتي نتهرب منه كاع. ولا حبوباتي يتقلاو هكايا، ومن بعد ندير كاس حليب، كاس حليب ونزيد 2 مغارف فرينه، d'accord. وهو الزبدة راه داير بالزبده، وندير له فرماج لداخل. Voilà حبوباتي راني وريت لكم كيفاش ندير. وهادوك راهم يتحمروا هنايا، وهادو راهم يطيبوا. Voilà انا ناكلهم comme une salade، هم حبطوها في ساعة يطيبوا خياتي، comme une salade ناكلهم برك. هذا ما كان. ها ما حبيتش نديرهم même الاخر عندي خياتي، شريت les champignons والله ما حبيت انا غير اليوم نديرهم غير هكا. عندي même جلبانه، ما حبيتش ندير جلبانه، ما حبيت ندير والو خياتي. هادو ما خليتهم زعما للتزيين، خليت 3 ولا 4 هكايا. ها وك خياتي هذا ما كان. يطيبوا ونديروهم في الطبسي، ومن بعد نرجع لكم خياتي. حبوباتي واش راني واجدة، كاس حليب راكم تشوفوا فيه، كاس حليب ومع ال fromage râpé aussi هاوك، هذا باش نزينو من الفوق. D'accord خياتي حنزينو من الفوق، انا خليتهم تنحرقوا كاع. والله شوفي هكا ولا هكا تحيري لا طابو. وانا واش ندير، نحهم خياتي وندير ولا ندير في la casserole. ولا الفرينة 2 مغارف فرينه هاومك، دوك حنح هكايا، حندير. حندير زبدة، مانيش عارفه تشوفوا ولا لا. لا حنعاود كلش خياتي. حندير هنا في la casserole، ندير هنايا في la casserole غير في الزبدة voilà، وندوبها ونزيد 2 cuillères la farine. Voilà حندير 2 cuillères la farine. Donc هادو ما طابو خلاص، حنشعل غير بالعقل. كاس حليب عندي شوية برك نكملو خياتي، مش حابة نخليه، وندير هديه في la pâte تاعي في لاخر تاعي اسمو، فهمتوني؟ Voilà درت 2 cuillères c'est bon. باش حندير بزاف خياتي، باش حندير بزاف parce que راني ندير الحليب، راه يدير مع الحليب. Bon هذه نحيها. هاي ما استار لطيف. اي الحليله ندير شوية معدنوس خياتي، ندير شوية معدنوس هكايا برك يعطيه البنه. نح شوية ونغسلو c'est bon هاوك باش يمدلو برك البنه. والله شريتو باش نشربو خياتي، والله ما عندي الوقت كاع والله والله. Voilà ندير شوية le persil، غنقطع ونرجع لكم باش ما تكبرليش la vidéo. بوكيتي le persil تاعي درتو غير هنايا هكايا. Voilà راهم طابو parce que راني نطيب بيشاميل هذيك، نطيبها مع ال fromage et tout ونخلطو هنايا. قلت لكم ما نديرش بزاف، غير ندير له شوية برك هكايا تزيين. هذا ما كان باش حابة انا ندير له مريقه ولا هكا. والاخرين راني زدت الاخرين راهم يتحمروا. Voilà والزبده تاعي حرقت خليتها هنا دوبا نقص باش ندير فرينه. Je sais pas الا تشوفوا، راكم تشوفوا حبوباتي هاوك باش ندير الفرينة. Voilà شوفوا خياتي انا ما نديرش الملح، علاه نقول لكم ما نديرش الملح. Voilà ما نديرش الملح parce que الاخر نديرها paquet هذه تاع الاخر. Voilà شوفوا راه كيفاش دارت ومع الحليب. باش حندير بزاف شوية برك غير تزيين باش كل دقيقة انا نرفد خياتي. شبيه حبس. Voilà خياتي قلت لكم ماشي كل دقيقة نرفد. Voilà وحندير الحليب نديرها بالعقل، نديرها la chapelure هذه شوية فلفل كحل برك، هذا ما كان شوية برك هكايا فلفل كحل parce que درت كلش لهيك. غنخلط كلش. Voilà voilà وحندير الحليب. انا toujours ندير الديكا البارح كيما درت هذيك الاخرى، toujours ندير الديكا خياتي. Voilà لازم نرفد هذه يا اخي. Voilà نحرك هكا الفرينة تاعي مع الحليب. Voilà باش تطلق. Bon ومن بعد نحبس باش ما تكبرش فيديو حبوباتي. Voilà béchamel تاعي، وانا من بعد نديرها لهيك خياتي. باش تزيد شوية مع الاخر. راني خليته تحمر، خليه برك نسيتو. ومع الاخرين تاوعي ها هم طابو، ماشي طابو كي شغل تحمروا خليتهم، زدت الاخرين واش ندير بيهم خياتي. وانا راني واجدة ال fromage bien sûr، هاوك حنديرو كاع يتيك. voilà راني درتو كاع يتيك فرماج هذا. voilà ما نديرو ثقيل ما نديرو خفيف، فهمتوني خياتي. voilà وهذاك نزين به خياتي، راني عندي 6. voilà c'est bon، ندير غير هدايا c'est bon خياتي. voilà هاوك ما حبيت نوري لكم بر كيفاش. voilà ما حبيتش نكبر la vidéo خياتي. هادي نديرها كي une salade خياتي برك بالقارص، انا ناكلها بالقارص وشوية شوية زيت بلديه، تجي هايلة خياتي. voilà اوه voilà حبوباتي، انا نسيت نقول لكم زدت لها مغرفه تاع فرينه خياتي، زوج مغارف، ماشي بزاف، en même temps ما عمرتهمش. وزدت لها شوية زبدة اللي فيها الملح لكل خياتي. وانا ندير غير هكا، معليش راني ندفق خياتي، ندير بالعقل برك. voilà هذاك فلفل الكحل راكم تشوفوا فيه خياتي، ماشي زعما حاجة، فهمتوني، فلفل الكحل. حبوباتي شوفوا كيفاش درتهم انايا، شوفوا حبوباتي انا ندير لهم شوية بيشاميل هنايا. voilà نعمرهم هكايا مع الفرماج، وندير لهم حبيبات. قلت لكم هذا ما طيبت خياتي، فهمتوني، هذا ما طيبت، غير نزينهم هكايا. voilà نزيد لهم فرماج من الفوق، على بالهم بعدين يتحكموا رواحهم مع الفرماج ومع الاخر اسمو جا هايل حبوباتي. voilà تمنوا بالله انا ما نحبهم هذيك مريقه يتشمخوا خياتي يديروا، والله العظيم تمنوا بالله، تمنوا بالله خياتي ما نحبهم، فهمتوني. انا نحبهم هكايا simple، راهم شربوا وداوه والله يا خوتي غير داو، يعني تقولوا ما داوش. ها نص كسرونا راهم داوها. voilà وانا خياتي غير ندير هكايا. voilà انا اختيارية خياتي، كل واحد كيفاش يحب يزين، كل واحد كيفاش يدير. voilà انا حبيت نديرهم هكايا برك. voilà درك راني نغاول، والله ما على بالي واش راني ندير خياتي، parce que راني نخرج، فهمتوني، راني نخرج والله ما على بالي واش راني ندير. voilà والله ما على بالي واش راني ندير، سمحولي برك خياتي. انا في فرنسا الى درتي الاخر تاعك خلاص خلاص خياتي. voilà انا ندير لكم، انا حبيت نوري لكم كلش زعما باش ندير، نقدر ندير كلش وحدي، ندير وحدي كلش، ومن بعد نوري لكم. بصح والله قلت نوري لهم يعطولي رايهم خياتي. تعطوني رايكم. فهمتوني خياتي، avec le plaisir تعطي لي رايكم. voilà وهذه نزيد نعمرها هكايا. voilà حبوباتي، وانا مع ال persil هذاك اللي بقى انا درت هنايا. voilà درت حبيبات هنا، نجري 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 خياتي، فهمتوني. وبقى لي هذا، شوفوا خياتي انا اختياري هكايا. voilà غير هكايا راه يجي شباب خياتي، تسقى هكايا. Voilà. وبنين تاني كي تاكلوه هكايا يجي بنين، فهمتوني خياتي؟ يجي حاله بلا ما ديروا مريقه، بلا ما ديروا والو خياتي، وجا ساهل وماهل. Voilà حبوباتي. وانا واش ندير لهم؟ ندير لهم هكايا شباحه برك، هو راه طري وانتم شفتوه كاع كيفاش راني درتو. فرماج راه طري خياتي، هاو جا طري ما شاء الله. Voilà مع حبيبات تاع هادوما. Voilà حبوباتي كاع فرماج، راه كاع فرماج. Voilà نديرهم شوية يبانو هكايا. حبوباتي راني وريت لكم كاع يديك. انا ما حبيت خياتي، انا ما حبيت ندير لهم والو، فهمتوني؟ ما حبيت نزينهم بحاجة، ni طوماطيش ni rien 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 خياتي، فهمتوني؟ هذا هو التزيين اللي حبيتو اليوم خياتي، ان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله يكون في خاطركم. هذا ما كان، هذا هو التزيين اللي حبيتو اليوم. Voilà حبوباتي حنوريه لكم.